كيف يكون الحمد لله وحده؟ الحمد كله لله. الحمد إذا كان لله فهو لله، وإذا كان لغير الله فهو لله. إما أن يكون وصفه أو فعله. حمد العبد لربه، وحمد الرب لعبده، وحمد العبد للعبد، وحمد الرب لنفسه. كل هذا لله تبارك وتعالى. كيف يكون الحمد لله وحده؟ الحمد كله لله. الحمد إذا كان لله فهو لله، وإذا كان لغير الله فهو لله. إما أن يكون وصفه أو فعله. حمد العبد لربه، وحمد الرب لعبده، وحمد العبد للعبد، وحمد الرب لنفسه. كل هذا لله تبارك وتعالى.